ناخذ هذا المثال، اعطاني fitting ال diameter فيها 1 انش. هلا بنشوف شو هي ال fitting، انا مش كاتبها هون، هلا بطلعها. وال flow ال liquid اللي عم يعمل flowing rho تبعته 900 كيلوغرام لكل cubic متر. ال flow يساوي 30 gallons per minute، ومعطيني ال K factor لهاي 10. ايش اللي كانت 10 قبل شوي متذكرين؟ اول وحده حطيناها كانت globe valve wide open. وهي ال K factor. هلا عندي والمطلوب الان اني الاقي ال head loss في الحالة هاي. فخلينا نحسب هون، بدنا نطلع ال area. عندي ال flow، ايش مشكلتي بال flow؟ Gallons، هذه US gallon، وال US gallons US gallon بيساوي، طبعا في ناس بيحكوا جالون 20 لتر، هذا مش US gallon، ها اللي احنا بنسميها التنكه بلغتنا، حنحكي هون عن US gallon. US gallon هو 3.7، نحط الرقم الصحيح. الرقم مش كاتبه بس نشوف. هي الجالون، الجالون 3.78541، 3.78541 لتر، ويساوي 3.78541 times 10 to the minus 3 cubic meters. Okay ماشي، يعني تقريبا قديش الجالون؟ حوالي 4 لتر جالون ال American gallon، US gallon. اذا بصير عندي بدي احول الان هون، بدي احول هاي 30 gallons per minute، اذا تساوي، هلا هاي بدي اضربها، هلا عندي هاي per minute، يعني ال minute تحت، هون هذه gallons per minute، راح احط الان هون 1 minute 60 seconds، وبعدين بدنا الجالون 1 US gallon، راح احط هون هذا الرقم اللي هو 3.78541 times 10 to the minus 3 cubic meters. Okay؟ فانا حولت، بدي احول هون ل cubic meter per second، فالرقم هذا بيطلع معنا بصير 30 على 60 مضروبة في هذا الرقم، فبتعطيني flow in cubic meters per second 1.8927 times 10 to the minus 3 cubic meters per second. هذا ال flow اللي هو Q، فبصير عندي هلا بقدر اطلع ال velocity اللي هي Q على A. ايش ال inch؟ ال inch 0.025 meters، مظبوط؟ فعندي ال diameter، فبقدر احسب ال area 1.8927 times 10 to the minus 3 cubic meters per second pi 0.0254 على 2 تربيع. فبتطلع السرعة معي 3.73529 meters per second. فصارت عندي V، هي نطلع على القانون هون، عندي V وعندي G وعندي K، بقدر اطلع ال head loss in meters. عندي HL يساوي K factor، هي 10 طلعناه من الجدول، السرعة 3.73529 تربيع في 2 على 2 في 9.81، فبيطلع ال head loss in meters 7.11 meters. Density، ليش اخذنا ال density؟ ال density عشان نحسب ال loss in pressure، فخلينا نحسب ال loss in pressure الان. بدنا rho، هلا هو بعطيها ب specific gravity، انا ريحتكم من ال specific gravity، حطيت الرقم مباشر. هو بصير يستعمل specific gravity اللي هي ال gravity بالنسبة للمي اللي هي 0.9 يمكن هون. فعندي هلا بصير عندي delta P او ال pressure loss بيساوي 1.0 rho في g في h L، عندي rho 900، g 9.81، في الكتاب بيستعمل 10 g دائما، راح تشوفوا في اختلاف شوي بالارقام. فبيطلع معي ال drop in pressure 62.7 كيلو باسكال. فخسرنا بالحالة هاي 62.7 كيلو باسكال بهذا ال valve.